مساكم الله بالخير. حديثنا اليوم مع الموقوف وليد السناني. هذا الحديث أجريته أنا في رمضان الماضي، لكن الحديث استمر أكثر من وقت البرنامج، ولهذا احنا استأذنا زملائنا في الMBC يعطونا اليوم وقت إضافي. الهدف من الوقت الإضافي أنه احنا لا نريد أن نحذف من هذا اللقاء أي شيء. ما حذفناه من هذا اللقاء هو ما يتعارض مع الأعراف التلفزيونية، مثل أن يكون هناك شتيمة لشخص، هذا ضد العرف التلفزيوني، غير أنه هو حماية لنا وحماية لوليد. خلونا نشوف الحوار. مساكم الله بالخير. احنا في لقاء مع الموقوف الأخ وليد السناني. مرحبا أخ وليد. وليد، أنا أبغى أبدأ معك من الأول. نعم. أنت وين ولدت؟ وين بأي مدينة ولدت؟ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، اللهم صل على عبدك ورسولك ونبيك خليلك محمد وعلى آله وصحبه وزوجه أجمعين. أنا وليد بن صالح بن حمد بن علي بن محمد السناني، العامري السبيعي، قبيلة السبيع، وبلدي عنيزة بالقصيم. وأبائي وأخوالي كلهم من عنيزة، أبائي السناني وأخوالي القاضي والخنيني. ولدت بعنيزة أنت؟ لا، ولدت بالرياض. بالرياض عام 1385. أبوك موجود؟ لا، توفي رحمه الله عام 26. وأنت عمرك كم توفي؟ عام 26 قبل 8 سنوات. 8 سنوات. ايوه، انت رجال يعني عمرك. وانا هنا. ايه. البيئة اللي عشت فيها، عشت في الرياض، ابوك كان موظف وش كان يسوي؟ ابي تدرج، طبعا هو لما مات توفي الولد الله يرحمه كان كبير. تدرج في بعض المناصب، طبعا ما اكثر ما ادركته، لكن حسب ما سمعت. ايه. اول عمره كان شارك في بعض الاعمال تبع مع من يسمون بالمجاهدين، حتى كان معه بندق تبع الجهاد. تبع المجاهدين. تبع عبد العزيز بن سعود. ايه. وادركت البندق دي حتى عنده كان فيها مكتوب عليه وقف لله تعالى، اذكر عنده كان ياخذ عليه راتب. نعم. وفيها الاطار انتقل هو بعض عيال عمي الشيبان اللي كلهم ماتوا الله يغفر لهم. كانوا اول ما فتحت عسير ونجران، كان الوالد كذاك راح العسير مده. في ولد عم الوالد الله يرحمه اكبر عبد الله بن ابراهيم السناني كان بجرانه، يعني شارك في التوحيد. شارك بس انه يعني بعدين وش توظف؟ ظل تاخذ وظيفه يعني. كان فيما يتعلق بالمعاشات او كان معاش ما ادري هو الحرس او ما ادري بالضبط. لكن اللي ادركته اللي فتحت عليه تعلم هو من تعلم الاولين. عندك كتاتيب يعني. ايه كتاتيب، احسنت. وش اسمه وأدركته أنا طبعا في آخر مراحل الوظيفية، وهو في هيئة ثاني ما وهمت، هيئة الرقابة والتحقيق. مضبوط. هذه في آخر مراحل قبل ما يتقاعد. ولك من الإخوان كم أنت؟ لي من الإخوان طبعا ليس لي أشقاء، كل إخواني لأب. كلهم من أبوك؟ كلهم لأب، ما لي إلا أخت شقيقة توفي الله يرحمه، والباقي إخوان لأب. أنت ترتيبك وش؟ هذا بالنسبة للأبناء. لا، بالنسبة للأبناء ترتيب الرابع. وضعك المالي أول ما الوالد الله يرحمه كان وضعكم كويس المالي؟ لا بأس. طيب، جيد. أنت درست للثانوي بالرياض، وكملت ووصلت بالجامعة منتسب. بأي جامعة؟ كلية الصلدين بالجامعة. كلية الصلدين منتسب. ثم لأجل الملاحظات على بعض المناهج اللي عندهم بدالي وقطعتها. يعني أنا اللي غرضي يوم أسألك عن وضعك والوالد والوظيفة، وش اللي خلاك تتجه هالاتجاه هذا؟ اللي هو اتجاهك شوية أنك أنت يعني منفرد عن المحيط اللي فيك، كأنك يعني شوي ما أنت متفاهم معه بالطريقة اللي يعني مناهج تعترض عليها الجامعة كذا. من اللي أثر في هذا؟ من هو التأثير؟ هو الحمد لله أنا من فضل ربي علي أني يعني منذ صغري تربيت تربية دينية، وكان من أكثر الناس اللي بإذن الله يعني صار لهم أثر علي ونفعني الله تعالى بأني كنت مجاور لهم. أخي أحمد حتى أبوي الله يغفر له، لأن بيت الوالد الله يغفر له أحمد الخطيب كان خطيب جامع. خطيب طبعا أخي لأب. كان الخطيب الوحيد اللي يعترض على منكرات الدولة وباطيله، وكانوا بيستدعون باستمرار. طبعا ما كان ذاك الوقت ما في كان اعتقالات ولا توقيف، بس مجرد استدعاءات. كان يستدعوه نايف على كان يستدعون. كان يتكلم في الدولة ويتكلم في الإعلام. هو اللي أثر عليك؟
من رحمة الله بي أن أبي خصني من بين إخواني، أنه خلان عنده تربى. إخواني الباقيين لأن بيئة الوالد ليست. أنت والدتك كانت موجودة مع طوال الوقت مع أبوك ولا طلقها؟ لا، حصل طلاق. إيه؟ يعني أنت لكن طلقت وعمرك كم؟ ما أذكر. صغير وأنت إيه؟ صغير. إيه وأنا صغير. وعشت عند أخوك؟ عشت عند أخي. الوالد وداني له قصدا من بين سائر إخواني. إخواني ما ودهم. وبيئة الوالد الله يغفر له ما كانت بذيك البيئة الشرعية. بيئة الوالد بيئة عامية، صلاة بس، صلاة مثل العوام، يعني ما فيها. لكن بيئة أخي أحمد لا، كانت بيئة دينية وفيها ولا وبراء وحب وبغض وتصنيف لأهل الكفر من أهل الإيمان من أهل النفاق، ما يعني شيء ما كنت أجده في بيت أبي. ونفعني الله بهذا، يعني شيء كثير. بس كانت البيئة من أول الناس يصلون ويصومون ويعرفون الحلال والحرام وعقيدتهم نظيفة، كل الناس. لا يعني أنا أكبر منك، ما قال لك تبي منشدك عن سنك، أنت 49 وأنا أكبر منك. لكن الأيام الأمور زينة الحين مع كثرة الوعاظ وكثرة الأمور، الناس مو بزي من أول. هو الدين ليس مقصورا على الصلاة. أنا ما قلت أنه مقصور على الصلاة، بس أنا أقول الناس بالعامة اللي فيهم خير، يعني ما عندهم موجود. هو شوف، الخير موجود لا شك، لكن الله تعالى أخبرنا في القرآن وأخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أكثر الناس في كل زمان ليسوا على الحق. هذا كتاب الله صريح بهذا الآية، كما قال تعالى: وإن تطع أكثر ما في الأرض يضلك عن سبيل الله وما أكثر الناس ولا حرصت بمؤمنين ولكن أكثر الناس لا يؤمنون وقليل من عبادي الشكور. قال الله تعالى: قال وإن كثيرا من الخلطاء لا يبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. صح. طيب الآن يا شيخ وليد، الآن أنت يعني من أصول الدعوة، وأنت أول ما بدينا الحديث قبل ما نسجل لما تكلمنا عن الأعمار وأن النبي صلى الله عليه وسلم بعث يعني وهو أبو 40 سنة، وكان يعيش في مكة وفيها أصنامها الشرك وكفر. أيوة، وكان لينا هينا مع الناس. أنت بعلمك ذا، وأنا أعرف أنك أنت قارئ نهم، يعني تقرأ بشكل حتى في الأنساب وفي ما حاولت أنك أنت بهذا العلم الغزير أنك تصل الناس بطريقة غير الطريقة اللي أنت اتبعتها؟ أنت شوي كنت حد. هذا طيب، يعني أنا بسألك ليه؟ وش اللي دعاك؟ أولا وعن أهل العنيزة مو يعني حدين حبيبين أهل العنيزة شوي. أنت طبعا ما ودنا نخرج هذا أسنان الصدر. هذا يوم أنا رحت المحكمة عام 28 قال لي القاضي قال: أنت من العنيزة؟ قلت إيه؟ قال: العنيزة ما يكفرون. وصادق. قلت أنا ما علي من العنيزة، أنا علي من الحق. ما ليس الشأن في العنيزة ولا في غيرهم، الشأن في الحق إذا وجد يجب لا، بس هو يقول يعني طبيعة الناس اللي أنت منهم. وبعدين شوف، العنيزة وجد فيها علماء خيار وجهابذة، لكن التدين في بريدة كان أكثر. والبيئة بيئة الدين في بريدة قديما وحديثا أحسن. ولذلك تجد الحين في شيء خبرك قديم أنت شوي. طبعا أنا أتكلم عن القديم. لا بس ولا إلى الآن العنيزة فيها خير بعد. أنا ما قلت بس لكن أقصده أنا الآن أنت أما طريقة الدعوة فكثير من الناس ينظرون إلى جانب اللين ويغفلون عن جانب القوة. وحتى نسمع كثيرا الآن في وسائل الإعلام يقول النبي صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة هذا صحيح، بس كملوا الذي جاءت من نصوص الكتاب والسنة، ليس كما تقولون فقط. النبي صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة ونبي الملحمة، نبي القوة والسيف. بدل القرآن الله تعالى لما مدح الصحابة وش قال فيهم؟ قال: أشداء على الكفار. أحسنت. عفوا الكفار. الآن احنا بكفار، أنت شديد علينا احنا يا هلك. لا شوف، خليك لا تقول هكذا. لا أقول اللي أنا أشوف منك. الوضع العام الآن القائم في جميع الدول اللي تزعم أنها سلامية، ليس عند في السعودية فقط. إلغاء شيء اسمه عداوة الكفار أيا كانوا، حتى اليهود نصارى، حتى أكثر من اليهود النصارى، حتى الشيوعيين، حتى المعاهدين. يعني شوف، القتال شيء والتكفير شيء. النبي صلى الله عليه وسلم والأنبياء والرسل كانوا مأمورين بالتكفير والعداوة في وقت لم يكونوا فيه مأمورين بالقتال. طيب أنا بس أبرجع لهذه. أنت رحت للشيخ ابن عثيمين الله يرحمه وسألته عن موضوع التكفير وخطأ؟ لا ما خطأك؟ ليس سألته، رحت أبين له تكفير الدولة. وش لا؟ لأن هو أصلا هذا لها سبب. السبب أني تكلمت في بعض المجالس عن تكفير الدولة. طبعا هذا كنت أتكلم في مجالس عديدة، مع كل من كنت أتكلم عن أمور القوانين الكفرية والشرع الطاغوتية والاتجاه، وأن هذه فتنة العصر ليست مقصورة على هذه الدولة فقط، بل هي فتنة جميع الدول الموجودة، وهم فيها ما بين مقل ومستكثر. فبلغ ابن عثيمين عفى الله عنه وعنه، بلغه الله يرحمه، توفي ابن أدري أيوه. توفي عام 21. نعم. بلغه هذا كلام.
فاتصل بي اخي احمد، طبعا كان له ما كان معرفتي به كانت قليله، ولكن يوم كنت صغير حضرت بعض الدروس يوم كنت في سن البلوغ، ومعرفتي له ما بذيك حده، لكن كانت معرفتي وثيقه باخي احمد، لان اخي احمد كان يتصل باستمرار ويكلمه عن منكرات الدول وكذا، يعني يطلب منه انه يتحرك. وابن عثيمين الله يعفو عنه كان اوتي علم راسخ، لكنه فتن من جهه الدوله وطغيته، فتنوا عن الحق واستحوذوا عليه، حتى انه كان اذا بين له كثيرا من جهتهم من جهه غيره، بين له كثير من الامور يسكت ما يستطيع، لكنه كان ضعيف ما كان يستطيع، حتى كان بعض الناس يشيرون عليه يقول ما دمت ضعيف هكذا فاتركهم، لا تقعد تخليهم يفتنونك يتلاعبون بك. يعني اعطيك على سبيل المثال حادثه واحده، على سبيل المثال لا الحصر، لما الحادثة اللي تعتبر وصمة عار في جبين الجزيرة العربية منذ أن خلقت وإلى يوم القيامة، اللي هي حادثة القوات الأجنبية اللي جت غزت الجزيرة عام 11 تحرير الكويت. اي سموا التحرير، وهي الحقيقة غزو الجزيرة العربية وتدنيسة، ومخطط أمريكي ملعون كافر. أنت كفرت ابن عثيمين بهذه؟ لا أجل وراك. ما كفرت لكن أنا أتكلم لك. هذه جت الغزوة القوات الكافرون كانوا مخطط له قديم أصلا. وبس هذا كله ذريعه اللي زعم من هذا كله، وراحوا وهم قعدوا حرت الكويت ومشوا. هذا اول شيء ما يسلم لهم جلسوا، هذا حتى في وسائل الاعلام الرسميه وحتى باعتراف الدوله وحتى باعتراف المسؤولين الامريكان انفسهم عقب الاحداث كانوا يقولون، جاء واحد منهم بعد ما دخلت السجن بسنه، يعني عقب الحادث ب5 سنين، كان يقول القوات الامريكيه ستبقى في السعوديه ما دامت ايران والعراق تشكل خطر. هذا حتى اذا شيء معروف، يعني شيء فيها الان حكي مو صحيح بالسياسه. انا ما بنحاكيك بالدول الان، انا بتكلم معك انا جو عندي. هي خرجت القوات. خليني اعلمك الان، انت تتكلم على اشياء مثلا انت التعليم ما علمت عيالك، وراك ما علمت عيالك، ما علمت عيالي وراك وش اسمه، لان عندي على التعليم ملاحظات كبيره وخطيره. التعليم الموجود حتى منها شيء مر علي وانا صغير ما كنت ادري عنه، يوم رزقني الله تعالى البصير عقب تبصرت عرفت خطورته. انت كم عندك من العيال؟ البنون 3 والبنات 6. 6 بنات وكلهم ما درسوا الحمد لله من فضل ربي عليهم. وكلهم ما راحوا المدارس؟ لا طبعا درسوا. انت درست، انت الى التوجيهي دارس واستسبت للجامعه، كيف تحرمهم؟ وراك تحرمهم الان كلهم ومنهم ابني الحين بالسجن، عمره 23 دخلوا عمره 16، كلهم يدعوا لي يقول الله يجزاك خير انك ابعدتنا عن المدارس وخنازه وشره. وش اسمه المدارس لا ما اقول لك انها كلها شر، تشتمل على شر وتشتمل على خير. طيب والله تعالى اخبرنا في القران ان كثير من اهل الكفر والباطل يلبسون الحق بالباطل، هذا اخطر شيء. يعني شوف اذا جاك الحق خالص هذا ما فيه اشكال. وليد عفوا لا نخلط. اذا جاك الحق واضح هذا ما فيه اشكال، واذا جاك الباطل خالص ما فيه اشكال. لكن الشيء الخطير اذا لبس الحق بالباطل، اذا خلط بالحق بالباطل قل من الناس من يهتدي، لان كثير من الناس اذا اراد ان يرده. مثل ايش؟ قل لي انت بالمناهج اللي احنا درسنا، احنا وعيال الفطره درسنا بهالمناهج وتعلمنا وحنا الحمد لله بخير، وش اللي فيها معترض عليها انت ما تدرس عيالك؟ الله تعالى قال في القران ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون. قل لي اشياء محدده في التعليم اول شيء اللي انت عيالك حارمهم. المناهج التعليميه تركز في المدارس تركز فيها بعض الامور امور علمانيه، مثل الوطنيه، التركيز على الوطنيه الوطنيه والقوميه، هذه مبادئ. ليس في تعليمنا تركيز على الوطنيه. بلى ما هو في صحيح. فيها مناهج الان، اسمع، مناهج الدين كلها ما فيها للوطنيه شيء، مناهج اللغه العربيه ما فيها وطنيه، مناهج الرياضيات اصبر بس ما فيها وطنيه. فيه منهج واحد يمكن يسمونه الثقافه الوطنيه، ولا اظنه بعد الى الان بدا يدرس. الناس يشتكون منه يقولون ضعيف، انت اللي تقول انه موجود تقول ضعيف. شوف خليك معي، قبل ما تنشا الماده ذي اصلا ما زين تروح وتجي الماده ذي ما هي موجوده. لا انت محرم على عيالك قبل سنين، قبل 23 سنه، قبل ما نفكر بهالموضوع يا وليد. عفوا شوف قبل ما تجي الماده ذي كانت الوثنيه بمفهومها العلماني الخبيث موجودا ومغروسا في المناهج، واشد منها واوسع نطاقه بنفس المعنى القوميه والانسانيه. عفوا لا تقاطعني. انت لما انا مقاطعك بس انت لا تشتبي على اللي تبي يا وليد. طيب. انا بتكلم معك بنقاط محدده، انت رجل متعلم وباحث. طيب. انا اقول لك انت تتكلم على حار من عيالك من التعليم في مناهج اللي قايمين عليها لجنه شرعيه، منهم يوسف الاحمد ومنهم ناس مشايخ معترفين فيهم، وانت من الناس اللي يعترفون فيهم. وش اللي يخليك طيب قل لي عياله يا اخي يدرسون مدارس تحفيظ القران. حتى تحفيظ القران
شوف لو مدارس تحفيظ القرآن خليت من هالمناهج الباطلة. ما في مناهج باطلة في تحفيظ القرآن. لا، مليانة مناهج باطلة، مليانة فيها مدح عناد هو. لا شوف، خليك معي. المؤسسات الطاغوتية الدولية لا أي طاغوتية دولية؟ احنا نتكلم عن مناهج تحفيظ القرآن. الله يحفظك. مناهج أنا يوم دخلت ابني أذكر دخلته أخرجته بعد مدة. المناهج هذه اللي فيها تمجيد ومدح الهيئة الطاغوت الدولية، الأمم المتحدة، ومجلس الزنادقة الملاعين طواغيت العرب، الجامعة العربية، ومجلس الزنادقة طواغيت مجلس التعاون على الإثم والعدوان، الخونة الزنادقة ذول الأمريكان العملاء الكرزايات، ومجلس وش اسمه هذا، فضلا عن الإنسانية بإطارها العلماني التي كنا ندرس من يوم احنا صغار. عفوا، كنا ندرس يوم احنا ما كنا ندري عن شيء. عقب يوم عرفنا كنا ندرس من يوم احنا صغار أن من الأشياء اللي تمدح بها المملكة أنها دعت إلى إلغاء كافة جميع العداوات بين الدول وبين الشعوب، وأن العلاقات بين الدول وبين الشعوب تقوم على الصداقة وعلى الإخاء وعلى الاحترام المتبادل. هذا أنت ايش تبي تسوي؟ تبي تحارب على الكون؟ عفوا اصبر جاوب على السؤال. كتب الله ورسله جميعا من أولها إلى آخرها من أعظم الأصول التي جاءت بها تكفير الكفار وعداوتهم والبراءة منهم وجهادهم كما فرض الله. طيب. ولو كان أنا ما أقدر أحاجك بالمسائل اللي ماني متخصص. ولو كان الآن أنت لا خليني أكمل. ولو كانوا ما تكمل شيء، أنا ما أبغى أدخل في ولو كانوا أقرب قريب في النسب والدار. ماشي، أنا عرفت جوابك عن موضوع التعليم. سنأخذ فاصل ثم نعود لإكمال الحوار مع وليد السناني. حياكم الله في حوارنا اليوم مع الموقوف وليد السناني. خلونا نشوف الجزء الثاني من الحوار. الآن أنت ليش تحرم دفتر العائلة البطاقات؟ ليش تحرمها؟ عشان في أشياء. أول شيء وراك تحرم، تبي الناس يقعدون بدون بطاقات؟ خليك معي أصلا هذا يعود إلى التقسيمات السياسية الموجودة. التقسيمات السياسية أصلا موجودة التي يبنى عليها مسألة الجنسية وما الجنسية، هذه كلها أصلا باطلة ما أنزل الله بها من سلطان ومبنية على شريعة الطاغوت الدولية. شوف خليك معي، مسألة الآن المواطنة اللي يسمونها مواطنة اللي تبنى على الجنسية، هذا يجعل المواطن يعطى الحقوق حتى ولو كان رافضي، حتى لو كان إسماعيلي باطني، حتى لو كان نصراني، حتى لو كان أكثر شيء، إذا صار مواطن فله الحقوق. أنت ما تعرف بالجنسيات، ما تعترف بالجنسيات، هذه باطل. طيب شلون الناس يمشون مع بعضهم، يروحون ويجون يسافرون يا وليد؟ شوف انت شلون الدوله دي بتقيمها؟ انت بتقيم النظام ده وشلون؟ فهمني. لو يقولون لك صلح لنا نظام دولي الناس يسافرون مع بعض، وين يروحون؟ الدوله الاسلاميه المنشوده. ما في دوله اسلاميه الحين، احنا في دول ثانيه ما هي بدول اسلاميه. خليك معي عفوا. راحت الدوله الاسلاميه، دوله الخلافه انت تقصد؟ الدوله راحت دوله الخلافه. لا شو اسمه انت الان معانا عايش يا وليد ولا عايش بالماضي؟ لا هو احنا الحين عايشين هنا. خليك معي، القرن ال21. شوف خليك معي، في فرق في فرق بين من يأخذ هذه الأشياء لأنه محتاج إليها. الحين أنا متبري من الجنسية، متبري مع أن عيالي الآن بالزيارة ما يجون إلا به. عرفت؟ شوف خليك معي عفوا. عيالي كلهم حتى اللي بس يجون اللي من طالع كلهم معهم بطاقات. عرفت؟ هم يتبرون منها ولا يخالفوني في بطلانها وأنها طواغيت وأنها باطيل وما أنزل الله بها من سلطان، ومبنية على معاهدات تقسم البلاد المسلمين إلى أقسام وتجعل لأهل الوطن الحق وإن كانوا كفار، ولغير أهل الوطن حقهم وإن كانوا أصلح الناس. هم عارفين، لكن يقول نحن نستخدمها لأجل حاجة. طيب ولا كان أرد عليهم. ولذلك أنت بس تمنعت. أنت وين كنت تعبر عن آرائك؟ أنت في وقتك لا كان فيه إنترنت ولا كان فيه. شلون تقول؟ ايش تسوي؟ كنت أبينه. وين هو بتبين؟ أبينه في المجالس وفي حسب ما استطيع. بالشوارع؟ تدور بالشوارع تطرب؟ لا. ايش تسوي؟ في المجالس وفي المجتمعات يعني كنت أبينه. أنت متى عمرك كم تزوجت؟ عمري تزوجت عمر 20. إيه؟ وعلى طول جاك عيال؟ ما بديت تغير يوم بدي يجيك عيال تبي تربيهم وترتب امورهم؟ تبي تلتنتي لها الحين نفس انت وليد قبل 15 سنه الى الحين انت معجعج. انت ما تدري. الا ادري، شايفك الحين انا قدامي يا وليد. انت ما تدري. انا وش اسمه
قديما لم أكن كهيئتي أخيرا. الحين أشهد؟ لا ما أدري، أنت يمكن ما أخذت خلفية. لا ما أخذ خلفية، قارن عنك أنا في وقت، بس أنا أحب أسأل بطريقتي. في وقت مضى إيه؟ كنت والعياذ بالله مفتون بهالدولة، وراء شرعيته، وراء كنت أدافع عنهم، وحتى كان بعض الناس يتهموني إني مباحث، واخذت لي على الحمده، ولم يكن معي دليل شرعي، كان معي الهوى العصبيه. لكن شو اسمه، حتى كنت انفرع والعياذ بالله، هذا نفاق طبعا، كنت استغفر وراك تسمي نفسك مفتون؟ لان هذه فتنه، الفتنه يعني كلنا احنا مواطنين مفتونين. اللي يحب يستحب الطواغيت وردتهم ونفاقهم، فهو من اشد ما يكون يعني فتنه. كل المجتمع ذا والعالم ذولا برده ونفاق وطواغيت. لا خليك معي. هذه دولة اللي تصرف، واللي مساجدها مليانة الأرض، واللي تعطي، والمسجد الحرمين والصرف عليه، والمسلمين ذولا والسعوديين اللي خيرهم واصل العالم، كلنا معنا بخير، وانت بالحالك يا وليد بخير. اول شيء وليد بالله عليك انت تحاتيني وانت مقتنع. من خير الناس؟ مو بالانبياء والرسل؟ طيب الله تعالى لما ذكر الانبياء والرسل ومدحهم في القران ومدح صفاتهم، قال بعد ذلك كله: ولو اشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. وقال الله تعالى ذكر النبي محمد صلى الله عليه وسلم خير خلقه، قال: ولقد اوحي اليك انت يا محمد يا خير الخلق، ولقد اوحي اليك والى الذين من قبلك لئن اشركت ليحبطن عملك ولا تكونن من الخاسرين. وقد بين الله تعالى في كتاب العزيز ان كثيرا من الكفار والمرتدين والمنافقين قد يتصدقون ويعملون اعمال لكن ما تقبل منهم. الله تعالى في القران اخبر ان الكفار قد يعملون اعمال كثيره لكن يحبطوا. يعني اعطيك مثل اللي يصلي صلاه طويله لكن على غير وضوء ما يقبلها الله منه. طيب. كذلك الذي يعمل اعمال صالحه لكن عنده كفر يحبط الله عمله. وذاك عفوا أن تعرف أن بني آدم قرب قربانا، هابيل وقابيل، تعرف قصتهم في القرآن. كلهم تقربوا يبتغون وجه الله، تقبل الله من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. قال ليش ما تقبل؟ قال إنما يتقبل الله من المتقين. هذه أصل الآية الكريمة. يعني هناك أناس ليسوا متقين يعملون لكن ما يتقبل الله منهم. وقد بين الله تعالى الميزان الذي به تقبل الأعمال الصالحة من الذي لا تقبل. طيب. عفوا أنا بطلع من الموضوع، لأني ما أحب الجدل أنا في الموضوع. في سورة الإسراء قال الله تعالى ذكر 3 شروط لقبول العمل. قال تعالى: ومن أراد الآخرة، هذا يخلص لله، مو بيبتغي المدح والثناء ويبتغي مدح الناس وصورته تطلع بوسائل الإعلام وتنشر ويمجد. طيب. عفوا أحيانا أنت شو رأيك اللي يجري في سوريا مثلا إذا تكفر الدولة ذي؟ أجل اللي في سوريا وش؟ اللي في سوريا اخواننا مجاهدين، الجبهات طبعا في جبهات اسلاميه وفي جبهات ما باسلاميه، اللي مو باسلاميه نبرأ الله، في جبهات النصره وفي اخواننا دوله العراق والاسلام والشام، هذه الجبهات الاسلاميه هي اللي نواليها وننصر. تتابع انت الموضوع ذا؟ وين تتابع معه؟ تتابع الاخبار، عندي الجزيره، قناه الجزيره وقناه. تشوف التلفزيون انت؟ اشوفها بس اول ما كان عند بيتك تلفزيون؟ والى الان ما عنده، بس عندهم والى الان ما عنده. انت من اول بيتك مع عيالك ما يشوفون التلفزيون؟ ما محرم عليهم التلفزيون؟ ما هم ما يبونه اصلا، وانا انت محرم عليهم ما يبون يشتري بس راند ولا وليد وش هم الان هم الان وانا وليد انت خليك صريح شوي. يعني هالحين بزارين قاعدين بالبيت ما ودهم يشوفون افلام كرتون يضحكون مع البزران؟ افلام كرتون لا انت اللي شايله عنهم. يوم دخلت الحين السجن تشوفه بالحالك انت. لا هم الان ما عندهم الان ياخذون الاخبار من الانترنت ومن الكمبيوتر، ما عندهم تلفزيون ما هو. والكمبيوتر فيها البلا والجل لا بغوا يشوفوه. الانترنت فيه اشد. ادري يعني. طيب فيها الان التلفزيون في قنوات اسلاميه يعني. قناة السعودية القرآن ما فيها الا صورة الكعب وقرآن. حرام ذا؟ لا أجل. طبعا صور ذوات أرواح لا شك انها. ماذا أرواح صورة الكعبة؟ خليك معي، لا ما ودي نتفرع. بالنسبة أنا أشوف القنوات الأخبار، أشوف طبعا مع أني عادي كل هالقنوات، مع أن قناة الجزيرة تعتبر أهونهم وعندها تعاطف مع الإسلاميين، إلا أني متبرم له لأنه ما تؤمن ولا عنده ولا برا ولا تكفر الكفار ولا تعاديهم. يعني تجيب إسرائيليين تقابلهم تشوفهم انت مقابلات الاسرائيليين بالجزيره؟ عفوا تقابل اكثر من الاسرائيليين بعد. طيب. اكثر من اليهود، لكنه ما تضرس على اهل الاسلام ولا تعاديهم. في قنوات متميزه في عداوه الاسلام واهله، مثل الملعونه الامريكيه اللي يسمونها العربيه، هذه عدوه لاهل الجهاد والتوحيد بينه في ذلك. ومثل القنوات الرسميه اللي عندك هنا ايضا تظهر التحيزه مع العلمانيين اشد من ذلك. هذه الجزيره مع انها ليست على شيء ولا عندهم ولا براء، لكن عندهم نوع تعاطف مع الحركات. أنت طيب خلينا ما دمت بالحركات، أنت اشتركت في تشكيل خلية وأنت بالسجن؟ لا ما اشتركت بأي عمل فيه تخطيط لاستهداف قتل ناس أو تفجير؟ لا ما شاركت، لكن ديني الذي يعبد الله تعالى بأن الجهاد
الجهاد داخل الدين ذبح الناس. الجهاد ضد أعداء الله الكفرة أصليين أو مرتدين أو طيب الآن التفجير مثلا، التفجير لما يصير فيه تفجير للمحية ويموتون مسلمين بوسطه، وش رأيك أنت؟ هذه مو أنا اللي أجيب عنها، هذه أجاب عنها أهل العلم القديم. إيش قالوا؟ وش اسمه ابن تيمية رحمة الله عليه في الفتاوى إيه؟ قال قد أجمع العلماء إيه؟ أنه أن الكفار إذا تترسوا بمن عندهم من المسلمين اتخذهم تروس، يعني دروع بشرية كما يقال، وخيف على المسلمين الضرر قوتلوا، وإن أفضى ذلك إلى قتل معهم المسلمين، كل المسلمين معهم يقتلون شهداء. قال وإن لم يخف على المسلمين الضرر ففيه قولان مشهوران للعلماء. هذا قال ابن تيمية في الفتاوى. فإذا كان لا شك أنه إذا استطعنا أن نحرز المسلمين نبعدهم لا شك يجب، لكن إذا ما استطعنا نقتلهم. إذا لا هم نقتلهم. افرض فيه واحد انه كافر على رايك انه بنقتله، هو جاي مسالم جاي بعقد وساكن في مجمع وكلهم اصبر وعرب مسلمين ساكنين عنده، نندف المجمع ذا نموت خلق الله عشان واحد؟ لا شوف اجل هذا اللي صار بالمحية لا مو بصح. الا اللي ماتوا المحية اكثر اللي فيه كفار، ما في كفار على اكثر مسلمين. اجيب لك الارقام ولا خلك في يوجد معهم مسلمين يمكن، لكن اكثرهم كانوا كفار. ما يا شيخ الاكثريه مسلمين وليسوا كفار اصليين مرتدين وهم مرتدين مسلمين يشهدون لا اله الا الله، ابو زرين والاطفال ماتوا عمرهم بنات عمرهم على 7 سنين و7 سنين، وش ذنب هذه؟ باي ذنب قتلت؟ يسالك الله بيوم القيامه دوركم ذبحتوا ذي. هذه بالنسبه لقتل النساء والاطفال، قتل النساء والاطفال عمدا لا يجوز. طيب الامن العام الشرطه عفوا قتل النساء والاطفال عمدا لا يجوز، لكن ضمنا بدون قصد يجوز. هذا معفو عنه. مو عندي اعطيك الدليل. الحديث في الصحيحين حديث الصعب بن جثامه رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن اهل الدار من المشركين يبيتون، يعني في الليل يهجم عليهم بحيث ما يفرق بينهم. أيوه. يبيتون فيصاب النساء والولدان ضمنهم بدون قصد، فقال النبي صلى الله عليه وسلم هم منهم. وطبعا بوب له ائمه الحديث منهم ابو داود في السنن، راجع عن شيء في سنن ابي داود وعليها شروح اهل العلم قديمه ومعروفه. قال وجمع بينه وبين الحديث الاخرى التي فيها النهي عن قتل النساء والصبيان، قال الجمع بينها واضح ما فيه اشكال، وهو ان المحرم هو تعمد قتل النساء والصبيان. اما اذا هجم على الكفار وفي ضمن النساء ولم يستطع احرازهم عنهم واجتهد الانسان في ان لا يصيبهم واصابهم بدون قصد فهم معفون. طيب الامام احمد اصلا يحرم الخروج اذا كان هناك اغراق الدم واحد وشخص. مو بصح الا هذا الصحيح، هذا مذهب الحنابلة في عدم قتل الناس واباحه دمائهم. مو بصح. نصوص الكتاب والسنه توجب، مو بتبيح، توجب الخروج على الحاكم الذي يتبين منه الكفر. بل فرض الله تعالى قتال الكفار. تبى الكفر على رايك، بس اذا كانوا مجموعه الناس يقولون ما هو بكفر ذا، انت بالحالك انت يا وليد. يعني الشيخ عبد العزيز بن باز الله يرحمه وابن عثيمين الله يرحمه، ها، والشيخ وهيئه كبار العلماء الموجودين كبار العملاء، هذا رايك انت. طيب الان خلينا من المجمع ذا اللي فيه كفار وتقول انت فيه المسلمين ما هم منافقين واللي توصفهم تعرف نواياهم يا وليد. الصحابه افضل الناس. اصبر يا وليد. الصحابه الان تهجم على منطقه عسكري فيها المرور فيها مسلمين مواطنين سعوديين مسلمين وتفجر، وش رايك؟ خلك معي. الطواغيت اسمعني، المرور اسمعني، جنود الطواغيت وعساكرهم الذين يحمونهم ويحمون اجل احنا مواطنين طواغيت. اسمعني، لا يفرق. انا شيء يفرق اذا دوله طاغوته والعسكر طواغيت ايش احنا نصير ساكنين احنا معهم وعايشين؟ لا تخلط. انت اللي قاعد تخلط يا وليد. لا تلزمني بما لا اقول. الا ما انا ملزمك، انا اسالك. يفرق، نحن نفرق الحمد لله، نفرق في فرق بين جنودهم وعساكرهم وحتى الاخوان المجاهدين الله يحفظهم. انت مكفرين العسكر؟ انا اقول جنود الطواغيت طبعا قاعده، لان احنا مامورين في الاسلام ان نجري احكام الناس على الظاهر. عرفت؟ اذا كان هناك طواغيت كفار جنودهم وعساكرهم يحكم عليهم بانهم منهم، لكن هذا لا ينفي ان يكون بعضهم في التفصيل قد لا، هناك ما يمنع ان يكون منهم لمانع، لكن هذا ما ننظر اليه ولا نلتفت، نشوف المجموع. عرفت؟ اعطيك مثال يبين المراد. شوف الحين مثلا اخواننا المجاهدين بافغانستان مثلا طالبان يكفرون كرزاي وجنوده مع انهم مثل ذول ما في فرق. جنوده وهذا صحيح. رحت انت جاهدت بافغانستان؟ رحت ايام ورك رجعت الاتحاد السوفيتي. ورك رجعت ما جاهدت معهم، وش شفت هناك؟ خل اصبر، لا ترجع لذي، اوقف عندي. يوم رحت لافغانستان وش شفت؟ المجاهدين حالهم وشو اللي انت شفت؟ احوالهم ما هي بسوء، مختلفه. لا قل لي الحاله اللي ما هي بزينه. فيها حاله ساره وفيها حاله ما هي بساره. وش اللي ما هي بساره؟ فيها حاله المجاهد، فيها حاله تحمد وفيها حاله ما تحمد، فيها شفت ناس قاعدين بعضهم يشتغلون شغل بالسياسه.
بسياسة ايش؟ يعني امور مصالح وكذا، هل يدعون الجهاد بعضهم؟ لا ولا يحافظون على الصلوات؟ لا ما هو صحيح. هذا بعض شهادة بعض ربعك اللي معك بالسجن. خليك معي، وش اسمه، يوجد. هم يقولون راحوا، ما هم مثلك قعدوا بينهم. هو شوف حتى ولقوا بعضهم عنده مخدرات وبعضهم فصائل المجاهدين، فصائل المجاهدين ليست باب واحد. الحين طالبان ما تقارن بالحركات الأخرى اللي كانت تقاوم المد الشيوعي. الحين بعض الفئات اللي حاربت الشيوعيين ارتدت الحين وراحت مع الحكومة العميرة، صارت معه. صاروا الحين هم الحكومة العميرة شيء واحد. حتى اخواننا المجاهدين طالبان استهدفوهم وقتلوهم. اعطيك منهم على سبيل المثال الحصر اللي يسمونه برهان الدين الرباني، كان هذا من كبار قادة الجهاد الافغاني ضد الشيوعيين. ويوم جت الحرب الأخيرة، حرب الغرب أمريكا، صار مع الحكومة وصار رئيس البرلمان وقتله طالبا في كابول قبل سنتين بعملية فدائية. فأقول لك عفوا لا ندخل مسألة. شوف أنا بس لو سمحت عفوا لا وليد الحين لو جاء واحد وقال كالمجاهدين كلهم عمم عليهم بالمنظر اللي أنا شايف أو سامع، يجوز له؟ خليك معي. أنت الآن تتحمم علينا احنا في السعودية تعميمات من لمسنا على أنك هذا كلامك أنت. موقف واحد من منهج تعليمي فيه، أو موقف أنت لك أنه موقف من البنوك، ولا خلاص كفر البلد والدولة ما يصير. هذا كلام تقوله تقول طواغيت. الطواغيت صح، طواغيت منهم الطواغيت الحكام. حكام لا لكن الشعب ما قلت الشعب فيهم مبايعه راضين فيه. وش معناته وش الشعب؟ هذا اللي يخدع ويجهل. ما هو يخدع 20 مليون يلبس. عفوا كثير من الشعب يلعنهم ويتبرأ منهم وانت تعرف هالشيء. ما هو صحيح. هذا انت اللي قاعد بالحالك تفكر بالحالك. والله يا وليد اللي قاعد بالحالك. كثير من الشعب، خليك معي انت بالصمان عايش. كثير من الشعب كثير من الشعب حتى من العلمانيين وحتى من اليساريين الملاحدة وكذا، ناس منهم أذكرهم أنا بعنيز وغيره يلعنونهم، بس مو بينطلق من دينهم، أكثر منهم أصلا. ناخذ فاصل ونعود لإكمال الجزء الثالث من الحوار. حياكم الله. ضيفي الليلة هو الموقوف وليد السناني. خلونا نشوف الجزء الثالث من الحوار. أنت الآن تطلب من عيالك يهاجرون، صح؟ وين يهاجرون؟ لا تركوا السعودية، وين يروحون؟ وين يروحون؟ وش الدولة اللي بيهاجرون من بلاد الكفر لبلاد الإسلام؟ كانك تقول لهم ولا لا؟ صح؟ الفئات المجاهدة. اصبر، أنت تقول لعيالك هاجروا، اللي ما يهاجر إلا بلد فيها كفر يروح لديرة الإسلام، ولا لا؟ وين يروح؟ المناطق اللي يسيطر عليها المجاهدون هذه تعتبر. وين هي المناطق اللي يسيطر عليها المجاهدون؟ اللي يسيطر على المجاهدون بأفغانستان، إخوان المطالب بأفغانستان وباكستان وبالعراق. بناتك يروحون لأفغانستان؟ لا البنات لا. البنات ما لهن الا بيتين. أجل الأبناء بس. شفت انك بديت تخور يا لا هذا انت تقول هاجروا من بلاد الكفر لبلاد الاسلام. احنا الحين والحمد لله سميتنا بلد الكفر، نبي نروح لافغانستان بالمجاهدين الافغان. وين يروحون؟ كثير من مثل اخواننا الشباب الان وين هم فيه؟ كثير من اخواننا المجاهدين يروحون يهاجرون يلتحقون باخواننا المجاهدين بافغانستان وباكستان. ما عاد في جهاد بافغانستان. من اللي يقول لك ما في؟ لا تو ما اقول هذا بكلامك انت. من اللي ما في جهاد؟ والله ما عندك سالفه. ربعك اللي راحوا يا وليد ورجعوا ولقوا خرابيط. ما هو الخرابيط موجوده ما ننفيها، لكن اللي عندك من الدوله من خرابيط الكفر واللعانه اللي تقودها الدوله وطواغيتها العن واكفر. لا تلبس، اتق الله، لا تلبس الحق بالباطل. انت اللي قاعد تخربط. انا بلبس انا. لا تلبس الشر اللي عند اخواننا المجاهدين ما يجي ولا 10 معشار اللي عندها الطواغيت الامريكان الملاعين اللي يحكمون هالدوله. المملكه العربيه السعوديه العلمانيه الامريكيه بين قوسين علاقتها بامريكا علاقه استراتيجيه وقديمه وخدمه له عفوا، شاهدين على انفسهم بالكفر، شاهدين على انفسهم يفتخرون وبلا خجل ولا حياء، ومشايخهم دايسين بن على ما يسوون شيء، ولا لو مشايخهم فيهم خير كانوا لعنوهم وكفروا بهم. يا شيخ اسمعني، هم الان يا يوسف هم الان اسمعني، انا مستعد تقطع عشان الكلام هذا كلام حق يجب ان يظهر. الطواغيت الملاعين ذولا يرسلون لاخيهم بوش الله يحشرهم في زمرته لا نار جهنم وبئس الا لو تابوا رجع يتوب الله عليه. فرعون اكثر الناس لو انه تاب ورجع لتاب الله عليه. الشيوعيين اكثر خلق الله. طيب اتركنا. عفوا انت مكفر المفتي بين اليهود. لا ما كفرت، لكن اقول مفتري. هذا شيء مفتري العام. مفتري. ويكفي
طبعا لا ادل على كونهم الشيخ طيب. سوء. انت لا تدخل مساله. انت الان ولدك مسجون معك عمره 23 سنه. عفوا المفتري العام طبعا يكفي انه يتولى. حيث مفتري مسكين. شلون؟ وراها المفتري. ترى كنت انا وياه اصحاب، بيني وبين صحبه خاصه كذا. شلون؟ كنت عزمته ببيتي عده مرات ايام كنت في الظاهر. الحين احمد اخوك وش يقول لك؟ لا شاف اخبار ذا حقك. شلون؟ لا شافها مسنجع كذا. مو اخبار في نظرك، هذا طيب. هو الهدى. طيب لا شافك معجعج كذا. طيب وش يقول لك احمد اخوك؟ مو بيزورك بالسجن؟ اللي يزور وش يقول لك؟ يأيدنا عليه، يقول الله يقويك. وكل ما في قلبه ايمان يأيدنا. الان في مشايخ راحوا كانوا مثلك يحسون حسي وطلعوا ووقعوا تعهدات وهدى وصاروا مفيدين للبلد. منهم مثل مين؟ تعرفهم انت؟ صاروا ايش؟ بعض اللي معك مسجونين كم قبلك. أيوه. صاروا يقولون كلام في تكفير الدوله والمجتمع والتعليم والبلا، وبعدين جلسوا بالسجن وهدأوا وجاهم مناصحه وطلعوا والان عايشين. قصدك جاهم تلبيس، هذا ما يسمى مناصحه، هذا مسار ذرة. مناصحه في وادي. رجعوا للحق ذولا يقولون. ما رجعوا الحق. هذا في نظر مسيلمة الكذاب والشياطين. رجعوا الحق، ما رجع. اللي يرجع الحق اللي يكفر الطواغيت ويعاديهم ويتبرأ من هذا اللي ثابت على الحق. من هم اللي كانوا معك في ذلك الوقت؟ لا تلبس الحق بالباطل. انا ابصر اللبيس. الصحابه اسمي داود اللبيس. صرت انا عندي الصحابه لبس انا ما بلبس يا وليد. الصحابه هو كلامك يلزم عليه لوازم لا محيد عنها. يلزم عليك انك تجعل الصحابه والتابعين وسلف الامه ضلال ومخبطين ولا هم على شيء. الصحابه كفروا اناس ما فعلوا ولا عربا ما فعلها. تغير الزمن يا ولا تغير الزمن، تغير الدين. هذا ما يتغير الدين، تغير المقاييس على الناس. ما يتغير. اصبر بس. الحين انت ولدك مسجون بعك، وراك ما تقعد معه بالسجن، وراك ترفض. رغبه شخصيه. وش السبب الرغبه؟ يعني انا ولدي ومسجون معي ويقولون لي الجماعه نبي نحط ولدك معك عي وراي. ما ارغب ان اجتمع بس لاني ارغب اخذ لي ساعه طويله اصير لحالي. ليش ولدك ما تبي انا اجاوب عنك. انا عندي احساس تفسير. طيب انك تشوف ذنبك فيه، انك انت اللي مدخله السجن، فكل النهار تبي تشوف هالوليد الضعيف ذا المسكين، ترى ابوي هو اللي جايبه للسجن. نظرك هذا انا تحليل هذا يمكن غلطان. اسالك انا ايش رايك؟ تحليلك هذا مثل اقوال، مثل اكثر اقوالك اللي سمعتها منها، ما هي بما الصواب في شيء. مندرعم. الصواب في وادي. طيب فسر لي انت. واحد ولده في اغلى من الولد، اقعد معه انا وياه ادرسه. انت ما درسته الضعيف، لا يقرا ولا يكتب ولا ولا ما تجلسوا معك ودرس. عنده من الاتقان والحفظ للدين اكثر منه، وهو ما درس من المدارس. ولو درس من المدارس كان يمكن ما صار عنده من الخير مثل ما عنده الان. وانا يوم كنت عند اهلي كنت احتاج قبل ما اتخصص كنت احتاج اصير ساعات كثيره اخلو فيها. تعلم على يد من ولدك؟ الحمد لله تعلم، لكنه حفظ الحمد لله القرآن، حفظ صحيح البخاري، حفظ. ما يكتب بس ما يعرف يكتب. يا احسن من كتابك. يقرا، يعرف يقرا. اتحداك تكتب وتقرا مثله. انت ما تقدر تكتب مثله. انا يوم جابوا لي كتابته بهرت. انا خطي ردي الحمد لله. انا الحمد لله على يد من تعلم؟ انا في النحو. من هو اللي تعلم على يد مين؟ انا في النحو في الاملاء جيد ما لكن خطي ردي. شفت خطه واستغربت. لو تشوف خطه تقول هذا جامع، تشوف خطي انا تقول هذا. ما عمره جاء لمك قال لك يبا خلنا نقعد عندك؟ لا بالعكس، هو قال يقول اللي يريحك، اللي يريحك فانا. متى تشوفه انت؟ بس زيارات؟ بس زيارات كل شهر مره. والبنات تشوفهم بالزيارات؟ ايه. طيب وراك رفضت انهم ما يجونك اهلك سنتين؟ لا مو بصحيح. من 28 ما تبي امك وزوجك؟ ما هو بصحيح. هو زياره كانت متصله من حين دخلت السجن، ويوم صار عام 24 قطعوها عني نوع ضغط، وحولوني غرفه انفرادي ضيق، نوع كله ضغوط. والحمد لله ما زادني الا شده، ما زادني الا اصرار على الحق الحمد لله. وش اسمه، عقب يوم جو يكلموني بالزياره وكنت بالانفرادي، رفضت الزياره الا بشرطين. قلت تطلعوني من انفرادي، ترجعوني الغرفه القديمه اللي كنت فيها، غرفه وسيعه. لا هذه غرفه ضيقه. انت بالحالك عايش الان؟ ايه من دخلت السجن. هو طبعا اول ما دخلت كنت راغب بالجماعه، لكن عقب يوم اخذها خلاص صرت معذب. ليش ما تبي الجماعه؟ كذا استرحت، صرت لحالي مستريح. ايش تسوي؟ مستريح. انت اللي طالب الانفرادي. ايه. طيب ما تمل وانت بالحالك بدل ما تقعد مع 5 6 تسولف انت وياهم؟ لو سبحان الله العظيم، لو اللي ينعم الله عليه بالايمان في قلبه، انا طبعا ما ابري ذنبي من الذنوب والخطايا موجوده وش كثر ما احصيها، لكن اعترف بنعمه ربي علي. انا جعلنا الله الحمد لله في قلبي التوحيد والايمان وكذا، ومحبه الاسلام واهله، ومحبه التوحيد ومحبه القران. شيء باذن الله كل الدنيا لو عط الدنيا كلها ذهب وفضه وبنين ونساء وكل ملذات الدنيا بصف، وهالنعمه اللي اعطانا بصف، والله ما في اختار هذه ولا ما طيب بدليل اني الان، وانت تعرف، بدليل اني الان لي 18 سنه ونص بالسجن، والحمد لله. ولو وش اسمه اعطيت الدنيا وما عليه عشان اتراجع عن الحق شعره.
مو عشان تراجع عن كله، عشان تراجع 1% ما اعطيتهم. طيب لماذا الان الجماعه يقولون لك كل مره اطلع بس انك لا ما عييت، انت من قال لك اني عييت؟ ما عييت الله يهديك. انا شوف تبي توقعني، يقول لك وقع انك ما تقعد تسوي فوضى في البلد. إيه قصدك اطلع من السجن؟ إيه؟ انا حسبك تقصد اطلع على زياره. لا شوف، لا خليك معي. شوف بالنسبه لهذه مساله اخرى. انا وش اسمه طبعا اول ما كلموني في مساله الطلعه عقب ما كملت 5 سنوات ودون ليش، وجابوا لي واحد من مشايخهم، مشايخ السلاطين، وقام يلبس علي، يجيب بعض الشبه ودمغته، اعطيت من الحجه شيء يقرضه ما اقدر، لا هو ولا هيئه كبار العملاء يردون عليه ولا بتسلم. إيه وبينت له كفر الدوله وان طواغيت كذبه وخونه، مع انه الدجال والسد. إيه الا من رحم الله. وعيت قلت ولا بطال؟ ما عيت، لا هم اعطوني، عرضوا على الطلع لكن عبر بواب معين يبونه. بوابه، طبعا البوابه دي ما عندني اوافق عليها. وش البوابه؟ هو كلمني شيخهم ذا قال مرسلني لك وزير الداخليه كنت نايف، ومرسلني لك المفتريهم ذا ابن الشيخ اللي كنت رميها اصحاب. كنت تلعبون ايش تلعبوا مع بعض؟ لا كنت رميها اصحاب، كان بيني صحبه خاصه، كنت عزمته، كنت اتردد عليه زيارات ذا، كنت عده ولايم يحضرها عندي هو بن فوزان، كان بينه وبين ايام قديمه يوم كنت من الفئه الضاله اللي يرون شرعيه الدوله يرون قبل ما يهدينا الله وتوصل. انت الان انت من الفئه الضاله، احنا من الفئه الضاله. شو اسمه هذا قال يقول انك ما انت معني بهالامور، يقول هذا شيخهم يعني انك يعني هم هالكلام انت تقول انك لا يعني هاي فيهم علماء يتكلمون وكذا. قلت هذا تلبيس، يعني هذا حق يجب ان يظهر ولا يجوز ان يخفى. وقلت اتركنا من المساله دي، المساله النبي صلى الله عليه وسلم انا على حق ولا على باطل، احنا نتكلم في دي، لا نضيع الامور. قاعد تعدد علي، طبعا ما انتهينا على غير على لا شيء. ودوني عقب بسنه للمحكمه، قاضي يعرفه شخصيا، عنده حسب الله حسبه زكاة، عنده خوف من الله، طبعا ما يحكم على الاخوان، يحاول الاخوان لا يحكمهم ولا يحكم فيهم. ولذلك انشأوا محكمه الطاغوت اللي يسمونها محكمه الارهاب عشان تحكم لهم بواهم. وش اسمه وداني لبن قاسم القاضي وشاف المحضر طبعا وفيها الادله. يحكم بالشرع ذي المحكمه اللي انت تروح لها؟ لا المحكمه الشرعيه ما كلمك فيها العامه، لكن ذي الاخيره اللي الاخيره بالشرع قضاة شرعيين اللي يحكمونها، هذه محكمه الطاغوت. هذه قضاة حتى مو مرضين، بعض الناس يقولون انهم هادين معكم. قضاة السوء، هذا قضاة سوء. اسمعني لا تتلبس، الله تعالى في القرآن أخبرنا أن كثير من العلماء والعباد يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، وهذا ينطبق على مشايخ السوء اللي يتولونها الطواغيت سواء علماء أو قضاة. محكمة اللي يسمونها محكمة مكافحة الإرهاب، محكمة زي هذه محكمة إبليس دي. ما في أحد في قلبه عفوا ما في أحد في قلبه إيمان يعرف واقعه إلا يتبرأ منه ويكفر به. من اللي قال أن الإرهاب باطل؟ الإسلام يأمر بالإرهاب، ذبح المواطنين. لا شوف هذا اللي صار. أنت جيب لي إرهاب ينقز نقزات على مقاتلين يعادون الله والرسول وعلى حدود الدولة، ماشي. لا أنتم قاعدين تذبحونا بالشوارع، اللي جانا ما متنا، حالنا ماتوا، جنودنا ماتوا، فيه حريم ترملا يا ولي. الله تعالى في القرآن ويتموا ناس. الله تعالى في القرآن قال يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم، هذا إرهاب وعنف. لا تلبس أزين. أنت تجيز، أنت المعنات أنت مؤيد لكل ما تقوم فيه القاعدة، صح؟ كل ما تقوم به من حق، لأنه معصوم ليس معصوم، قد يقع منهم الخطأ موافقهم عليه. بس أنت منهجها موافق عليه، لأن في فرق وموافق على منهج القاعدة بالسعودية، اسمعني صح ولا لا؟ في فرق بين المنهج وبين التصرفات الشخصية. قد يكون هناك إنسان منهجه صحيح لكن يخطئ في بعض التصرفات. طيب القاعدة منهجه من ناحية تكفير الطواغيت، أصليهم مرتدهم، وجوب جهادهم، هذا 100% مأيدهم عليه. أنت شفت المقرن؟ اخونا الله يرحمه ويجعله شهيدا، سمعت ما تتقابلتوا؟ من تقابلت من اللي شاركوا بعمليات إرهابية؟ عملية جهادية؟ ما قابلت في السجن منهم عدد. لا اللي برا ما قابلت؟ ما قطع اصلا قبل جيت عام 16 وعطلت اليومك. ولا ما قابلت منهم احد؟ انا من دخلت عام 16 من دخلت عام 16 اليومك ما طلعت. انت سويت الفتنه ودخلت السجن. لا في نظرك سويت. الا يعني انت اللي شعللت القصه. لا مو انت من الناس اللي شعللوها بالافكار حقك ولا لا؟ هذه مو فتنه، هذا هو الحق والهدى. طيب لو كنت انت راضي، انت راضي كريم معي اني كان اتحاور معك، انا من لي راي وانت لك راي. لو كنت سببا في قيام هالحركه المباركه الجهاديه، فانا اسميها ثوره اسلاميه مباركه، لو كنت سببا فيها لكان هذا شرف لي، ارجو الله ان يتقبله مني ويعد في ميزان حسن، لكن يرد من كذا. انا ما للاسف لم انال شرف كوني سببا في ذلك. انك سبب عفوا اللي نالوا سبب، اللي كان لهم الشرف في كونهم سببا للحركه الجهاديه، مثل اخوينا الله يرحم بن لادن، ومثل اخواننا الابطال المجاهدين اللي هناك كتبوا كتب في تكفير الدوله، مثل اخينا بن حمي ناصر الفهد، واخينا فارس الزهراني،
انت شايفه نصر الفهد؟ كان صاحبي الخاص هنا بالسجن؟ لا قبل ما ادخل السجن ايضا. انت شايفه بالسجن؟ تلتقي فيه؟ لا قديم، اخر مره التقيت عام 25. ايه بس ما تلتقي فيه. إيه انت قريت كتبه يعني؟ رسائله؟ بلغتني وما شاء الله يعني ما يحتاج كتب. حتى كبار اهل العلم مثل الشيخ حمود بن عقل الشعيبي وكذا شكروها له وايدوها عليه. طيب كتب في تكفير الدولة. انت الان في السجن، ما عندك نيه؟ اول شيء وضعك كيف بالسجن؟ اكلك شربك زين؟ وضعك كويس؟ طبعا لي اكثر من 10 سنوات ما ذوق شيء اسمه رز ولا لحم ولا. وش تاكل؟ نواشف وتمر ولبن يجيبوا لك اللي تبي؟ الحمد لله يجيبون كفايه طبعا شيء بس انا بسالك عشان كمان انا من حقي انقل رسالك. لا من ناحيه الغذاء ما في نقص موجود. وعلاجك؟ علاج ياخرون عنك العلاج؟ ما عندي علاج. لا بس لو طلبت؟ لو طلبته ما عندي علاج. يجبرونك على اكل معين؟ لا بس اللي يجيبونه اللي ياخذ اللي يناسب اللي ياخذه واللي ما يناسب ورا. بس اذا طلبت اكل معين جابوه لك؟ لا طبعا انا ما بطلب منهم معين. بس ما يقولوا لك هذا اكله بس. هم ما في اصلا. هو في بعض الاخوان لهم طلبات خاصه في المساله، انا مالي طلبات خاصه. انا يجيبوا لي الحمد لله انا ما يعني اكلي قليل مثل نومي. اخذ نواشف وتمر وكذا. شيء اسمه رز. وراك ما تاكل رز ولحم؟ من 11 سنه تاركه. عينت خير الرجال يوم تركته صحيا واسترحت. يوم قبل صحيا ونفسيا يوم كنت اكله بالسجن سبحان الله مره. طبعا انت ما شفت انا يوم دخلت السجن كنت سمين ما كنت متزن. نحفت ولا ودي ارجع طبعا مثل من اول. الجسم جربت الخف؟ جربت الخف. لا وحتى سبحان الله غير الناحيه حتى لو ضمنت اني داول اسمن نفسيا سبحان الله. اذا تركت الاشياء الثقيله ذي بالسجن بالذات، السجن بالذات يحتاج الى خف. يختلف السجن عن غير السجن. غير السجن الواحد يتحرك وينطلق، لكن في السجن من الاشياء المهمه الخف. اذا صار واحد ثقل هذا يتعبه نفسيا. سنتوقف لفاصل نشوف فيه موجز الاخبار وبعدين نرجع نكمل الجزء الاخير من الحوار، بس لا تروحون. حياكم الله. ضيفي هو وليد السناني، الموقوف وليد السناني. خلونا نشوف الجزء الرابع من الحوار. معناتها الكلام اللي يكتب عنك انك معذب ولا تعطى اللي تبي وتاكل اكل سيء مو بصحيح. لا مو بصحيح. ما لك الحمد لله. كيف يكتبون عنك انك لا تاكل وتجوع وما ادري ايش؟ لا مو صحيح. وتضرب لا ما كتب عن هالشيء. ما عيال كتب عنك بالانترنت انك انت في ناس ترى يكتبون لك ما تقرا وحنا نقرا انك انت ما تعطى اكل وتجوع وتعذب. لا في قالوا هالكلام عن غيري يعني. انا ما الا بعد قالوا وليد انه اسنان وياكل ما ياكل ويمكن الخف ذا اخذوه انك مجوع وانت تقول اثرك مسوي رجيم يا اخ. لا انا قايل للعيال وش النواشف اللي تاكل؟ خلنا نخف زيك. عيالي الحمد لله مخبرهم انا بكل شيء من هالناحيه، ولا عمرهم قالوا لي والله ان اللي يكتبون ما يشوفون عيالك ولا يعرفونهم، يكتبون من رؤوسهم. اي ادري يصير قد يصير بعض الناس قد يصير بعض الناس حتى يتاول بزعم انه يبي يضغط يتخذ وسيله ضغط، لكن وش اسمه من ناحيه الغذاء يعني ما في مشكله. قلت لي اللي يناسب اللي ياخذه، مع ان الحمد لله كثير يعني مع ان اللي ياخذوا بعض طعامهم كثير من يجلس معي يعني. طيب ترى الاكل اللي تاكله يجي من الغرب.
ولا لا؟ مبدأ مع القشطة والجبن أعطيك أبلغ من ذلك. اليهودي والنصراني هو كافر إذا ذبح ذبيحة إيه؟ وسمى الله عليها إيه؟ ولم يذبحها للنصب ولا جاز. يجوز الأصل مو بيسمي عليه بالمصانع. لا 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 الدجاج ذا اللي ناكل. ما أدري، أنا ما أكلمك عن لا أتكلم عن الواقع، أنا أكلمك عن تنظير. لا إذا ما سمى المسلم، وهو المسلم إذا ما سمى يجوز أكل الذبيحة. ولا تأكلون ما لم يذكر اسم الله عليه. يشترط لحل الذبيحة أمران: أن تكون ذبيحة مسلم أو نصراني أو يهودي. نصراني يهودي تجوز ذبيحته ويجوز أن يؤكل من الذبيحة أيضا. وش اسمه، ويشترط لها أن لا تذبح لغير الله، وأن لا يكون لا تكون مما أهل به لغير الله. مما أهل به لغير الله يشمل نوعين. طيب أنا لافت نظري أنك أنت يعني تطلب تعيش بالحالك وتعيش الوقت. كيف تقضي الوقت حقك؟ يعني وش تسوي؟ لو حدثتك وش تسوي؟ يعطونك كتب بالسجن؟ عندهم الكتب. يجيبون لك الكتب اللي تطلب؟ أعطيك أبلغ من ذلك. إيه؟ يعرضون عليه كتب هم ورده. أنت تطلب كتب؟ لا هم يقولون خذ. عندي كتب اللي عندي إيه؟ هي كتب اللي من 8 سنوات ما غيرتها، لا أكثر من 8 سنوات من دخلت السجن ما غير كتبي. إيه؟ وش أعطيك عد الكتب اللي عندك. إيه؟ عندي كتاب الله، جماع كل العلم كله. عندي كتاب الله، عندي كتب الحديث الصحيح البخاري ومسلم. إيه؟ وتفسير ابن كثير وتفسير ابن سعدي رحمة الله عليهم وسنن أبي داود. هذه تقريبا الكتب اللي عندي، غيرها ما لي حاجة. هم يجون أحيانا في كثير من الأحيان راعي المكتب يقول تبي كتب جديدة، تبي نبدل لك، وأقول لا ما لي حاجة بشيء. أحيانا الملابس كيف يغسلون لك ملابس؟ كيف وضعك مع الغسيل؟ عفوا حتى جابوا لي قائمة موجودة عندي بكتب. إيه؟ قالوا إصدارات جديدة، كتب جديدة تو طالع كثير ما أحصيها. يعني قالوا لو كنت تبي تشتري شيء منها ما تبي، ما قعدت عندي ما لي حاجة فيها، لأن أصلا وقتي للقراءة قليل. أنا لو بحدثك شيء كنت تستغرب، وحتى زواري منه حدثتهم ولا فهموه، وأنا في نفسي ما فهمته إلى الآن. اللي هو أشكو الآن في السجن من ضيق الوقت. عندي وقتي أصير في اليوم مخطط مثلا إني أعمل لي مثلا 4 برامج، ما استطيع منها اعمل برنامج واحد، 3 برامج ما اقدر. وش البرامج مثل ايش تسوي انت؟ ما خصوصيات لا احدثك بها. لكن اصير عمليه تروح على وقتي ما استطيع. اعطيك على سبيل المثال الحصر. تصير في مثلا مساله علميه اريد ان اراجعها في التفسير او في الحديث، وابسط التفكير فيها والنظر، تعرف لان العلم يحتاج المذاكره والمراجعه باستمرار، تعرف يعني كما في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تعاهدوا هذا القرآن فهو الذي نفسي بيده له أشد تفلتا من الصدور من الإبل في عقلها. يحتاج واحد يذاكر، قد المسألة تحتاج راجع. يصير في مسألة علمية وأحتاج أراجع، وخلاص أنا عازم إني براجعه مثلا بكرة، أخذ لي شهر ما أستطيع أراجع، شهر أكثر، أنشغل وأنا في غرفتي وما عندي أحد. أبلغ من يعني أقول لك مستغرب، كثير من الأذكار اللي بقولها أذكار أوراد ونوافل ما عندي وقت ما أسمع. طيب تبي تبتل انت ما انت بطالع من السجن؟ ما عندي مانع اطلع من السجن. انت عييت؟ لا معي، خليك معي انا وش اسمه. تضحك علي انت وليد. قال داري انت انك معي. 4 مرات الجماعه يقولوا لك يا وليد فكنا من الجماعي. 4 مرات يقولوا لك الجماعه يقول لك اطلع من السجن. الجماعي تقول؟ لا الجماعه اهل السجن يقولوا لك اطلع من الجماعه، تعال وقع لنا هالاوراق وامشي. لا هذا هو اعوذ بالله، هذا دونها خرطوط. وقعوا في ناس وقعوا كثير قبل منهم ولا وقع لهم ولا مشاهير الان المشايخ ذولا. شوف يا ابن شريان قبل ما اجاوب عليك وش يقرب لك ابن شريان اضطر زامل بن سليم بحرب احنا بنحكي عن ابن شريان، احنا بنحكي عنك. هذا ابن قاسين. ايه يقرب لي ايه؟ وش يقرب لك؟ ايه زامل بن عبد الله بن سليم امير عنيزه مسمى زولد زامل عليها ايام الجاهليه. طبعا لو استقبلت من ايام الجاهليه؟ ايه زمن بن سليم الجاهليه. لا اجلنا من لا هو اكثر امور نجد من اول جاهليه فيها جمال الجاهليه ما فيها الا من رحم الله. زامل بن سليم الذي قتل بالميدان الله يعفو عنه عن عام 308. ايه طبعا حارب بن سعود مرتين، حرب عنيزه مشهوره يمكن عندها خبر. وقت الدوله السعوديه الثانيه فيصل بن تركي الله يرحمه. حاربوا حرب عنيزه مشهور بين عنيزه وبين بن سعود. الحرب الاولى عام 1000 اعطيك بالضبط عام 1270 للهجره على وقت فيصل بن تركي. يوم ان عنيزه قاموا على الجلوي بن تركي كان اميرهم جد الجلوي وطلعوه وتومر عبد الله بن حي بن سليم. طبعا حميه جاهلي عشان يبون الاماره لا لسليم، يعني مين دين ما اسال الجاهلي عشان الاماره لا. طلعوا جلوي وكان فيصل وكانت عنيزه هي عاصمه القصيم. حطوا جلوي امير بريد وامير كل القصيم حتى بريد تتبعه. هذه المره الوحيده كانت بريد فيها تابعه العنيزه يوم كان عشان بن سعود فيها. قاموا عليه غزاها العنيزه الشيطان غزهم وقاموا على جلوي. طبعا هم يقولون انه كان شديد، الجلوي معروفين بالشده عموما، بس انا اعتبر انه امير شرعي. يعني الدوله السعوديه الثانيه كانت ميمه. قلت انا حتى بعض مشايخهم قلت الدوله السعوديه الاولى اللي بالدرعيه اعد دوله اسلاميه، ولو ادركتها
الدولة الإسلامية كانت تقيم التوحيد، ولو خرج حكامها اللي طبعا حسب ما بلغنا، احنا ما أدركناهم، لكن اللي بلغنا من منهجهم كانوا يكفرون الكفار. طولت في السالفة، وش تبي تقول لي؟ لو أدركوا هذا ولو وثبتوا على منهجهم كان كفروا ذولا تبرؤوا منهم. وش اسمه؟ الدولة السعودية الأولى عندها إسلامية. الدولة السعودية الثانية وإن كانت ليست كالأولى وقع منها مخالفات إلا أنها شرعية لا تزال، لكن المملكة العربية السعودية احنا بنحس عن بن سليم ده وش قصة؟ المملكة العربية السعودية الثالثة هذه علمانية، علمانية أمريكية. زامل بن سليم يوم حربه عنيزة الحرب الأولى عام 1270 للهجرة، كم بينه وبينها؟ احنا الحين عام كم؟ أكثر من 150 سنة. 1270 طلعوا جلوي وتومر عبد الله بن حي وحرب بن سعود سنة كاملة ومعه النجد وعجز عنهم، وتلما انتهت بصلح صار من الشروط أن الإمارة تقعد لهم لا الإسلام. طيب هذه انتهت بعد 8 سنوات أو 7 سنوات قامت الحرب الثانية والأخيرة بين عنيزة وبين بن سعود. طبعا فيه شيء يعترف به بالتاريخ للإسلام ورعنيزة أنهم كانوا موالين لآل سعود. أنت جايب لي على قصة واحد ثاني بن شريان ذا وش؟ اي هذا بقول شفت بديت تنسى. وصلت. لا أنا ما عندي استطراد مشكلة. هذا وحين أنت لا رحت قعدت مع المشايخ بدأت تلجع عليهم تدخل بهم استطرادات ما تصبحون. يسألوك سؤال راح 5000 متر. هذه فعلا هذه ناحية. هذا اللي مضيع وقتك بالسجن، أنا كنت أدخل أظنك تبدأ مثل اللي يطرد أرانب بالدراسة حقك. ها؟ والله العظيم هذه ضحكتني. شوف وش اسمه، يوم بن سعود حشد عليهم يبي يحاربهم، واحد من عند بن سليم هذا اللي بسك عنه دعسان بن شرياني قالوا ما أعرفه. لا والله ما أعرفه. أي قد يكون اسم على اسم يمكن. هو طراه زامل بن سليم بقصيد قال دعسان بن شريان لي جاب الخبر يذكر جموعا بلا راخم صايله رخم مستوي، يقصد بن سعود يبون دار دونها ملح القهر دونه مناعير تدور الطايله. قصيدة والله تقرا انت بالشعر وتقرا بالانساب. تعرف الانساب؟ ايه ليه تقرا بالانساب؟ إيه وش يحببك بعلم الانساب؟ طبعا اطلاعي في الانساب وتركيز عليه ترى كان قديما. ايه يعني جاي من طريقه شرعيه على اساس المحدثين وما المحدثين لا لا ولا لا, لا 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 قديما هو ترى كان اسرتنا ابوي الله يغفره كان نساب نمر واحد. ابوي نساب يعني وعماني واكثر يعني اكثر عماني حتى خال ابوي الخنين خال ابوي سليمان الخنين الله يرحمه، لان خوالي وخوال ابوي وخوال جدي الخنانه والقواضه. وش صبت القواضه؟ شلون؟ يقولون صبت قواضه بالقهوه. وش صبت القواضه؟ طبعا عندك خبر يمكن القواضه من البسام. ايه عارف. القاضي يرجع والبسام من طيب وراهم يقولون صبت قواضه. ما ادري عنه شويه يعني. ما ادري اجل خوالك بخلان. لا هو بالعكس صبت قواضه يعني من البخل ولا يمزحون عليه مال عنيزه. محمد بن عبد الله القاضي الشاعر المشهور اللي توفي الله يرحمه على وقت فيصل بن تركي امدحه ابن عيسى بالتاريخ، قال في هذه السنه توفي في بلد عنيزه الشاعر المشهور محمد بن عبد الله القاضي، قال وكان اديبا كريما سريا موصوفا بالعقل. يا اخي هذا انت عندك جانب مره لطيف وتحب الشعر والقصائد. لا الشعر نسيت بس انت ولدي الله يسعدك من ارائك ذي لما اطلع فيها انت وتصير حد معانا نحن ودنا نستفيد منك ونجيبك بعلمك ذا بحيث انك تفيد الناس بدل ما تقعد تصفد فيهم. حتى لو حنا يا اخي حنا على رايك انت وعلى الدوله ذي ونحنا انت مكفر شرطه ومرطه والعالم لا ننجده في الناس ما يخالف اصبر عطنا من علمك يا اخي بهدوء لعل الله يهدينا على يديك يا وليد اسناني. شوف يا بن شريان ايش رايك؟ شوف خليك معي والله صحيح خليك معي انا اقضي بيدك هالحين نطلع انا وياك ونبدا من المسجد لعل الله ينفع بك. اعطيك اياها باختصار لانه اذا بتلقى ضلالين بهالمساجد يصلون. اعطيك اياها باختصار. البوابه التي يريدون ان يجعلوها للخروج بوابتهم انا عارف وش لن اوافق لهم. انا بخرجك ايش رايك؟ عفوا خليك انا بشترط انا وياك الان باخذ منك عهد انا واطلع انا وياك بشرط انك انت لا تكفر انما تقنع لا وتدعو. ابن عثيمين عي عليك قال لك ما هو بتكفير يا ولي. ابن عثيمين دليل؟ انت واحد من الصبيان ابن عثيمين صغير. ما هو بدليل دليلين ما هو صح هذا في نظرك دليل. ايهم اعلم. الحين اخوك احمد ما هو يسوي مثلك يرضى عليك. لا ما اعلم احمد ولا شفت الحين مدرسك احمد ونكرت عليه. مو بدليل. الصحابه افضل الناس بعد الانبياء الرسل. الحين الغريب انك تكفر بعض فتاوى الشيخ بن باز الله يرحمه وابن عثيمين ترفضه. في فتاوى كثيره خالفهم فيها وانكر عليهم. بس ما تكفرهم. ما حتى باز ما كفروا لكن كفرت فتاوى. ايه صح. ايه وراك ما تكفر فتاوى الثانيين. اصبر اوريك انك عندك هوى. لا في نظر لان هذول كانوا من جماعه في الربع. لا لانه ابن باز شيخ الزهاد في الارض. هذا العالم الله يرحمه الجليل تكفر فتاوى. ابن باز سئل هو لجنه الافتاء
قبل بسنوات من لبس المكتفات له الصليب في لندن. وش حكم من لبس الصليب قبل ما يلبس المكتفات الصليب؟ فتوى موجود ترى. عارفين الحكايه دي. وش قال؟ عفوا وش قال ابن باز وهو اخوياه اللي يفتوا؟ قالوا هذا كفر، لان هذا موافقه للكفار على عقيدتهم الصلب، عقيده الصليب. طيب طيب زين. يوم ان المكتفات لبسوه بلندن، لبسوه اياها اخوانه الانجليز الكفار، وسئل عنها ابن باز بالجامع وبشريط. وش قال؟ قال لا هذه اشياء عاديه، هذه اشياء عاديه، هذه اشياء ولي الامر اذا كان يرى المصلحه او يرى بروتوكول وفرض عليه الصلاه. لا مو قال انفرض عليه، الا انفرض عليه بما يدري عنه وبعدين شالوا. خلنا من الحادث. الرجال مات. يا رجال ياسر عرفات الكافر فلسطين الكافر. ابن باز يقول هذا ولي امر المسلمين في فلسطين عليهم ان يحترموا معاهدته، وهو عميل اكبر عميل جاءت فتوى المخابرات الامريكيه والاسرائيليه جايبينه عشان يقمع شيء اسمه حركه جهاديه في فلسطين، وعشان يسكت حركه حماس، عشان تترك جهاد اليهود. حركه عالميه تقودها امريكا واسرائيل والسعوديه تأيده. ماشي. ومصر. خليك معي. انت غايب، انت ما انت بلمس. كما قال سعيد قلت شوري خلوا وياك نطلع انا وياك، ابى اقعدك لك بنفود اسبوعين واجيب لك ناس يقرون عليك. مو بيقرون عليك يعني يوردون، لا يعلمونك وش اللي صاير. والله بحاجه نقرا عليه حتى الورد. والورد ونورد عليك بالليل ان شاء الله قبل ما تنام، لعل الله سبحانه وتعالى يطال منك باسمه، لانك انت نبتتك كويسه، ما ادري وش اللي قاضبك كذا. هذا في نظرك. قسم بالله انك انت طالع من الهاي واي وقايم انت قاعد بتنقلب الان. في نظرك. هذا في نظرك. والله مو بنظريه لا والله شيء. يا ابن شريان لو رجعت الى كتاب الله وسنه رسوله صلى الله عليه وسلم. انا الحمد لله راجع. لا ما رجعت. والعقيده واقفه في قلبي موحدا الله سبحانه وتعالى. خليك معي. انت من كلامك وحالك يظهر بوضوح ان الهدى في وادي وانت في وادي. ما تعرف. طبعا ما كفرك. لا تطلع. والله تكفرني. لا تطلع بكره تقول وليد السنه يكفر. لا لكني اقول انك لست على هدى ولست على صواب. اذا ما على هدى على ضلال انا ضال. في نظرتك للدوله، وفي نظرتك للواقع، وفي نظرتك لاهلك. قلت لك طعشوري خلنا نروح انا وياك لنفوذ الثويرات هناك ونخيل، واجيب لك 4 5 والله بهالعيد انت تستانس ويقرون عليك بالليل قبل ما تنام. ضحكتني. انا لو طلع في السجن طبعا عازم عقد العزم، مع انهم جابوا لي بطاقه ورفضت. قلت ما بطاقتكم لكم، خذوا خصفكم يا الان عندك استعداد اني انا اجيك انا وياك واطلع انا وياك؟ لا خليك معي. شوف اطلع صدق والله. لا اطلع والله اطلع زينه. شوف البنيات وتقعد معهم. اطلع معك ما ابي. اطلع معكم عن ذلك ما ابي. لا انا اضال انا بالنسبه لك اعوذ بالله. لكن الا لو رجعت للحق ان شاء الله برجع انا وياك نروح نفوذ الثلاث. انت ترجع للحق وانا ارجع للحق. خليك معي. شوف ايش رايك؟ خليك معي. انسانا انت بترجع على اللي انت فيه. ترى لي عيال عم من السنانه تبرر منهم واقتهم في الله. عشانهم ضلال وبعضهم كذا يعني، وعندهم يعني اراء ما هي بعيد عن ارائك هلا، وبعضهم هذا ومنهم عساكر وضباط ومغاسلين يدي منهم. اقرب من هذا لي اخوان عساكر حتى كانوا يزورونا انقطعوا زياره اني نصحت بعضهم. قلت اتقوا لا تصيروا موجوده وشوف نصحتهم طقوا من الزياره ما صاروا معدي. واخوان اللي كفرتهم؟ ما قلت ترى جنود الطواغيت. قلت جنود الطواغيت شغال. انت اسهل ما عندك اصدار هالتكفير وهالضلال يا شيخ. اتق الله. شوف والله انت وليد انت حبيب مالك، بس انت لسانك متبرم منك يا شيخ. في نظرك لا والله العظيم. لك انت ما انت على طول انت ضال. انت ما انت اصبر علينا يا اخي شوي. انت الله سبحانه وتعالى وسعت رحمته. همان البدوي النجدي اللي جاء الرسول صلى الله عليه وسلم وقال له اصلي 5 قال ازيد، قال اشد، قال مزيد، قال افلح ان صدق. احنا نزين ذولي حقات البدوي بس كل يوم. لحظه احنا ديننا البدوي ذا. احنا منك احنا وافكارك ذي اللي تطلع علينا جهاد ومهاد انت لا تاخذ بعض النصوص وتترك بعض. ترى الله تعالى الله تعالى اخبر في القران ان من الكفار والمنافقين من الكفار والمنافقين من يؤمن ببعض الكتاب ويكفرون ببعض، فلا تكن مثلهم. لا تذكر لي الصلاة والزكاة والصيام والحج. هذا المنهج اللي تحاول الدولة أن ترسخه في الناس أن هذا هو الإسلام. أما مسألة العلاقة مع الكفار ومسألة تكفير الكفار يا أخي الوضع ما يسمح حتى قوي أنت عشان تقعد تجاهد خلق الله. شفت ترى بنبتل أنا وياك ما راح نوصل لحل، لأنك أنت ما عندك لا عمق سياسي تحلل ولا عندك قاض من هالكتابين وتقرأ وتعلمنا. والله يا وليد أهل الحق اسمعني خليك معي. أنا ما كلمك عشور يا وليد. ما كلمك اقر شوية بالسياسة بالفكر السياسي بالعلاقات الدولية. قسم بالله العظيم لو تقرأ أنه مع العلم الشرعي يمكن يركض رميك. أنت رميك ما فوق كذا والطيور هناك. خليك معي. هذه علاقات إبليس كلها تحت القدم ما لقيها. ما علاقات إبليس هذا عشان تتعلم. أنت شغال في علم الأنساب أنت بعظمة لسانك تقول لي ما قريت إلا 8 كتب لك 16 سنة. شلون بالله تبي تتطور؟
خليك معي شوف. وليد، ورا ما تجيب لك كتب الجماعه يقولوا يعرضون عليك قائمه، ما قالوا لك اقرا كتب جنسيه، هم قالوا لك اقرا كتب علميه شرعيه، اقرا تفهم، نجيب لك علماء. شوف خليك معي ورا ما تقرا. بقول لك شيء. انا عرفت الان ليش انت مخك مجيب، لانك ما تقرا الا اللي انت فيه بس. كفى بكتاب الله وسنه رسوله. يا اخوي ما قلت الحمد لله كتاب الله، ما قلت عنك، قلت زد. اسمعني، زد من قراءاتك. اسمعني، انت لا تقعد، انا ما اكلمك الان عن الجهاد اليدوي بالسلاح. انت تعرف صلي الصلاه وهي افضل الفروض بعد الركن الاول، صلي قائما فان لم تستطع فقاعدا فان لم تستطع فعلى جنب. انا ما اكلمك عن الجهاد بالسلاح والقتل، ما اكلمك فيه الان، اكلمك عن الجهاد باللسان. زين، اتحداك واتحدى كل من يدافع عن هالطواغيت. عفوا، انت بتقعد لو طلعوك من السجن، تبي تقعد هنا ولا تسافر؟ لا، نيتي اني لو طلعت واستطعت اروح مع المجاهدين. وين تروح؟ وعيالي اشب عليهم الحين، عيالي يا اخي ما هن برا. عيالك مو رايحين وين يروحون؟ وين يروحون عيالك؟ يموتون جوع بالقيام. لا صح يعني. لا يطلعون بالسعوديه عايشين بهالنعيم بالرواحه. هذا يطلعون يروحون بالله عيالك يقدرون يعيشون بافغانستان؟ ايه، تصدق انا رحت وانا كنت بنعمه. ورحت لافغانستان وذقت طعم الحياه الحقيقي. ورك ما قعدت ورايح يوم انك مستانس بافغانستان ورا ما قعدت. اخونا بن لادن الله يرحمه معطيه الله الدنيا، كان ملياردير، وراح صار رئيس المجاهدين حتى قتل وما عاش. المجاهدين اللي معه بن لادن كان ياكل شو اسمه، ياكل طحينيه وش اسمه بالمغارات. لكن جاه الاخوان واربع حريم بقصر مستانس مثلك هو عايش. كثير من الاخوان نسيت بيته اللي مسك فيه اربع حريم، انا مش شايف النسيب واربع حريم منهن واحد عمره 17 سنه. قتل يعني المهم انه قتل عنده اربع نساء مستانس ومبسوط. مو بدل هي الصحابه كانوا يجاهدون. هذا خادم وليد رضي الله عنه واصيبوا بالجراحات، وكانت الجراحات. انا ما ابغى اتكلم بالصحابه لاني ما نكفر، بس خليني اتكلم لك مع هذول الناس. انا اتكلم لك انت بتسافر تقعد بافغانستان، لا رحت الان تبي تروح، لو طلعناك تروح افغانستان تعيش وش تسوي؟ اروح نصر والشهاده، حتى نصر والشهاده، لان انا اقول لعيالي. وتترك عيالك وهنا ولا تاخذهم معك؟ لا ما استطيع. هين عيالي ابنائي لو استطعت انا اقول لهم من الحين، حتى وليد ابراهيم. طيب كيف تترك بناتك بالحاله؟ ما يضع هنا. شوف خليك معي، لو ان كل واحد هذا يجوز تترك نساء؟ شوف لو يتعفف من الناس، لو ان الجهاد لما ممكن يتعفف حالهم عقب ما دخلت السجن احسن من حالهم قبل ما ادخل. فتح الله عليهم من التسهيلات والدنيا شيء ما كنت اتوقع ولا ربعه. يصرفون عليهم الدوله، يعطونهم غير يعني الحمد لله ميسر. كم يعطونهم الراتب؟ يعطونهم راتب عيالي؟ لا انا طبعا فيه الراتب حق الجامعه كي يمشي لهم نص راتب الجامعه، يمشي لهم نصه. ايوه، ويعطونك راتب انت بالسجن لهم؟ لا انا ما اخذ راتب. ما يصرفوا لك هم لا ما يصرفوا راتب؟ لا ما يصرفوا لي راتب. انا ما عمرهم كانوا يصرفون لنا قبل مده اعاشه شهريه 300 ريال بس حقتها. طيب زوجتك تاخذ فلوس؟ يصرفون لهم فلوس؟ يصرفون له في الاونه الاخيره هي ظاهر ما ادري كم، 3000 تقريبا، 2000 وشوي. وطبعا يجيهم نص الراتب يمشي لهم شهريا حقي اللي بالجامعه يمكن نص. انت وراهم قطعت الشيك، يقولون جابوا لك شيك وقطعته عشانهم من البنك الملعون ذا، بنك الربا الاهلي. ايه، وطبعا مع ان البنوك الربويه لو اخذت منه شيء بس بشرط انك لا تاخذ منهم ربا ولا تعطيهم ربا. يعني يجوز لو انك مثلا يعني الحرام انك تاكل الربا وتعطيه، عرفت؟ تاخذ الربا وتعطيه، هذا ما يجوز. اما اذا من اعطاك انسان وهو اكبر مرابي اعطاك دراهم حتى هديه. طيب ورك تلعن الدايم يا اخي، الملعون. القرآن والسنة فيها لعن الكفار. ولو الواحد ما يصير لعان، المسلم ما يصير لعان. ما يصير لعان لمن ليس من أهل اللعن. القرآن مليء بلعن الكفار والعصاة. بنك يعني ما تدري، يمكن في واحد مثلي أنا وياك يشتغل. بنك في واحد مثلك يشتغل. بنك ربوي ملعون. ترى المرابين حدهم. أنا مرة عند الشيخ ابن باز الله يرحمه، في القرآن وجاوا شباب من البنك، أحد البنوك اللي الموجودة اللي تسوي إسلامية. طيب، ودخلوا عليه عند الشيخ ابن باز وأنا حاضر. قالوا يا شيخ يجوز نشتغل بالبنك إنه فيه ربا؟ قال كم فيه إسلام؟ ما قال كم فيه ربا، قال كم فيه إسلام؟ 5%. قالوا لا أكثر. قال أحمد والله أنتم زيدوا هال10 هال15 خلوهن 20 ويجي عقبكم يزيدوا. أول شيء ما سلمك الفتوى على ايش رايك هذا؟ ولو ما سلمك أنا صدر منه، لأن ابن عثيمين أنا سامعه. ابن عثيمين الله يعفو عنه. أنت ما بتصدقني كل شيء وأنا صدقك. ابن عثيمين سمع إذني. إيه؟ فتوى معروفة في يحرم. أنا سامع الشيخ من باز. اسمعني لا طيب. ابن عثيمين كان يحرم العمل في بنوك الربا،
ويقول لا يجوز العمل فيها ولا حتى حارس لأنه معاون لهم على باطلهم. ما تلاحظ أنت أنك دايم صح وأنا غلط؟ خليك معي. الحين أنا أقول لك أنا فتوى ابن سمعت عثيمين الشيخ فتوى ابن عثيمين موجودة، الله يرحمه ابن عثيمين، بس ابن عثيمين موثقة في تحريم، عفوا في تحريم العمل ببنوك الربا. هذا هو. كل الناس يحربون الربا، أنا ما بحلل الربا، أنا لا العمل في البنك. ما قال الربا حلال الشيخ الله يرحمه، قال يجوز نعمل في بنك فيه إسلامي، بنك إسلامي، قال كمل إسلامي، قال اشتغلوا وزيد ولا أفتى فيها بن باز ومنهج من باز العمل بنوك. ما قال حلال الربا، لا تقعد تقولني ما لا أقول. أقول أجاز العمل في هذا البنك. الله تعالى قال فإن تنازعتوا في شيء، ما قال فردوه لابن باز بن عثيمين، قال فردوه إلى الله والرسول. قال الله تعالى قال أمرنا إذا اختلفنا نرجع كتاب. أنت تأخذ فتاوى ابن عثيمين بس لأنه من الجماعة يعني؟ لا هذا في نظرك. أنا أدري عنك توك تحكي. طيب شو خلنا نروح للثويرات بس أعزم عليك لك 7 من أو طلبة العلم الطيبين والليل يقرون عليك، والله يبي لك من يقرأ عليك. خليك معي. شوف قسم بالله يا وليد مالك إلا القراية. شوف أنا ما بقى المتساوي لأن المتساوي راح وقته. لا ما راح وقته. مخطر من هنا مع العلبة. لا ما راح. والله مالك إلا مخطر مع العلبة. ما راح. وهذا اللي بيضبطك. في نظرك. والله العظيم لأن عجزت عنك أنا يا أخي. أجيبك يمين تروح شمال، أجيبك شمال تروح يمين. أنا لو أنت لو كنت تجادل وتحاج بالدليل الشرعي. أنا قاعد أحاجك بالدليل الشرعي يا شيخ. الدليل الشرعي. أنا أسألك أسئلة محددة وأنت تراوغ. لا إذا أردت أجاوب عليك وأدمغ أجوبك رحت لفيت وقطعت. مثلك أسوي بك مثل ما تسوي بي. شوف على كل حال لا نطوله ويقصير، أنا أختصر عليك. مسألة الخلاصة الموضوع اللي يعني كل الكلام تقريبا عنه، مسألة الخروج من السجن طبعا ما في أحد يرفض الخروج من السجن لا أنا ولا غيري، لكن البوابة التي يضعونها لي وهي الخروج مقابل أي تعهد قريب أو صغير حتى ولو شفهي، حتى لو كتاب يقول بس بلسانك لن يظفروا به مني ما دامت الروح في الجسد، خروج الجسد من الروح أقرب. طيب أنت ما تلاحظ أنك تختار أنت من فتاوى مثلا من فتاوى ابن عثيمين تختار بعضهن ولا تبي الثانيات، صح؟ شلون؟ تختار الفتاوى ابن عثيمين تختار اختيارات. أنت انتقائي في أشيائك. سبحان الله، الصح يؤخذ والباطل يرد. ابن عثيمين يعني واحد مثل ابن عثيمين عنده يعني فتاوى باطلة. ابن باز مع انه فتاوى كفريه اشد من ابن عثيمين ويخالف فيها وينكر، وفتاوى كفريه وخطيره. كفريه؟ اي له فتاوى مثل الصليب اللي يقول كمان. طيب وغيره الطاغوت الحقير ذا العميل ذا. طيب غيره يقول ولي امر في فلسطين وينكر عليه. الى منهم قبلوها الفلسطينيين ايش كان ابن باز يتدخل فيهم يقول لهم ايه ولا؟ ايش كلام الباطل؟ هذا رجال ما عنده مشكله، ما مثلك انتم تشتغلون تخلطون السياسه بالدين. هذا كلام العلمانيين. السياسه يجب ان تحكم بالدين. احنا ما قلنا شيء بس انتم هذا نايف. بين الاسلاميين يا انت ما انت قاعد بالحالك تقرا 8 كتب، ما انت بتشوف ما هذول مو بالاسلاميين كلهم طلاب سلطه بين ذبحوا الناس. خليك من علي ذبحوا الناس العلماني مو واللي ذبح الناس بالحق مشكور جزاه الله خير. علي بن ابي طالب رضي الله عنه يذبح الناس في حق يذبح الناس بالحق، اللي ذبح الناس بالحق جزاه الله خير. مسلمين علي بن ابي طالب اشعل النيران ورمى فيها النصيريه اللي الله قالوا انت الهنا اللي هم جدان النصيريه ذولا، احرقهم بالنار. طيب. اجمع الصحابه على موافقته لكنهم خالفوه في الاحراق، قالوا ما يقتلون بالاحراق يقتلون بالسيف. خالد بن عبد الله القسري رحمه الله من ولاة بني اميه على واسط في العراق، مدحه ابن القيم الله يرحمه، صعد المنبر يوم عيد الاضحى قال ايها الناس ضحوا تقبل الله ضحاياكم فاني مضح بالجعد بن درهم. الجعد بن درهم تحت المنبر واحده كان من العلماء بس نشوف. قال فاني مضح بالجعد بن درهم فإنه زعم أن الله لم يتخذ إبراهيم خليلا ولم يكلم موسى تكليما، ثم نزل من المنبر وذبحه يوم العيد. خلص الحوار. بس أنا كنت بسألك حين جامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية وراك تركته، ما وضحت لي أنت ليش؟ طبعا دخلت السجن ولا موظف؟ لا أنت كنت منتسب وبعدين أنت تركته. الدراسة إيه؟ عشان في عدة ملاحظات. كلية توصل الدين فيها إيش؟ عدة ملاحظات على مناهجهم. ما حد جايز لك بالبلد. في عدة ملاحظات على مناهجهم. أجل ورا ما تصير مثل ذاك اللي الحميدي اللي تطلع وتقعد بالحالك. جزاه الله خير. ايش رايك تقعد بالحالك؟ انت ما طلبت تقول انا بروح اقعد ازبعر لي بجبل بالحالي. هم ورا ما تروح تقعد بالحالك وتريح الناس ترتاح. هم لو ندور لك محل جبل بخشم علي ونحط لك بيت. هم لو عرضوا علي بخشم علي يحطوا لك بيت. طبعا انا الطلب ما عندني هطلب، لكن لو عرضوا علي ما يسمى لو عرضوا علي وش اسمه وش اسمه هذا اللي بالي اسمه نسيته. ايه ابو ذر. لا يا رجال في بالي حبس شو اسمه اقامه جبريه. ايوه هي لو عرض علي اقامه جبريه سواء عند اهلي او اللي تقول في مكان نائي. ايه موافق. عفوا بدون شروط. بشروط لا. اقامه جبريه. ايه جبريه انا الحين عندهم بالسجن
بدون شروط. لكن اذا لان تعرف لو مثلا قالوا اقامه جبريه مثلا مقابل شروط كذا وكذا، لا شروط ما في. لا اقامه جبريه ما تطلع من البيت تقعد بالحالك ولا تسجل الناس لا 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 ما حدك ذا ما يصل. خليك معي لانه يخربط. خليك معي. وعيالك تخليهم يدرسون. لا وعيالك يشوفون تلفزيون مثلك. لا شوف التلفزيون هم لا هم يشوفون، لا يشوفون اشد، يشوفون الانترنت يقطع فيها عشان ما تطلع. طيب خلاص انت مش خليك معي. الحين انت تراك تبي تدخل 50، لو عرضوا عليك باقي لك 10 سنين وتصير 60. ولا عندك ورا ما تروقنا يا ولا من الحكي ذا. ولا ادرك هو اللي اكمل التي ولا لا. الله وتحرى الموت في كل ساعه. ما ودك تطلع بس نمشي انا وياك نروح للثويرات. غزو شوري. قلت لك شوف، تراجع عن الحق ولو شعره ولو تعهد شفوي ما عندني، هذا لا تكلمني فيه، انت يأسوا منه. انت تعتقد انك مفيد انت للاسلام والمسلمين؟ انا عسى افيد نفسي. اجل وراك ما تفكنا منك. تفكنا من الحكي ذا. هذا لانه يضيق الصدر يا شيخ. في نظرك، هو في نظرك لو كنت ابن شريعه. والله اني احبك في الله انا يا ابن ودي ان الله يستر عليك وتشوف هالبنيات وتفرح فيهن وتروقنا من الحكي ذا. وانا ودي انجو عند الله تعالى في الدنيا كلنا ان شاء الله بننجو برحمه رب العالمين. كلنا ان شاء الله الله تعالى الله راح وشديد العقاب، رحمته تسبق عذاب. صح. لكن لا تخلط. ما اخلط انا ما اخلط ولا اتقول. انا ترى مره ضعيف وماسكين، عسى الله يرحمني. بس انا بعلمك يعذب من يشاء ويرحم من يشاء. اخر عرض اقول لك، تبي تروح معي للثويرات ولا لا؟ لا طبعا اي طلعه من السجن، مقابل اي شرط ولو تعهد. طيب الان بيكتبون، لو طلعت الحوار بيكتبون عنك يقولون هذا اللقاء اجباري، ايش تبي تقول له؟ مع انك انت اللي موافق. لو طلعت الحوار قالوا وليد مجبر يشوف داود الشريان. انا فعلا ما كان لي رغبه، انا جيت وانا كاره. ما ودك تطلع؟ ما كان ودي اطلع يوم ما اجي. بس الان هو جاز لك الحكي. لا مو بصحيح، بالعكس يوم جيت وقابلتك وتحدثت معك ازددت زهدا في اني جيت. لا يا شيخ مره وانا بعد والله اني من حلال، انا احبك والله. خليك معي. انا ترى انا قاري عنك والله، جايك عشان انا صاحبك اللي قابلته امس. نواف، مع انه ما ناقشني ولا عشر نقاشك. ما طلعت له الا انه كاره واكثر اللي يجيبونهم لي اللي يسمونهم مناصحه، هيئه التلبيس ولا لجنه التلبيس. هذا نواف ما من المناصحه، من أدري انا ما بهم كلهم، ما تحبهم، قاعد بالحال كانت خلاص. خليك معي. عده مرات هم يعرفون كلهم. عده مرات يجون يمي يقولون فيها اللي يسمونهم مناصحه، اقول فكونا منهم تكفون، ما ولا تشوفهم ولا ودي اشوفهم ولا اقربهم. فكونا من ترى مستريح من راحه نفسيه. لا طلعت مرضت لخطت لي ما اقدر اصلي من الكلام اللي سمعت، ما ودي اشوفهم كذا، مستريح لحالي حتى ياتي الله بالفتحه وامر من عنده. امس يوم اخويك العضياني ذا ما طلعت لنا نكال، جاءوا يمي توش يتكلموا بالجهاز قالوا فيها اللي يسوونه مناصحه، قلت لا فكونا تكفون، هذا تلبيس مني. بس انا جيت لما وافقت لي. لا خليك معي. جاني ضابط ومعه اخوياه وقالوا كذا، قلت والله شوفوا تسالهم اجبار، قلت لهم كذا طيب العب، قلت جانوا تسالهم اجبار انا ما استطيع، انا مجبر اصلا ما يعني غصبا علي، اما تسالهم مو بجبار انا ما ودي اطلع. قالوا مثل ما تقول يعني اجبار، بس اجبار يعني بحشمه. المهم يعني شفتهم ملزمين طلعت انا ما براغب، وانا يعني مجبرينك تجي عندي؟ لا مو بصحيح، قسما بالله مو بصحيح. واني قلت لهم راحوا والرجال راح لما قالوا نجيب ونعي، قلت نعي خلوه. انا قلت لهم انا رافض، كنت ما انا براغب. لكن يوم حتى اخويك العضياني قلت يوم البارح قال نسوي مقابله، قلت لا ما يحتاج، ما ودي مقابله ما يحتاج. قال لا لزوم المهم لزم علي. وانا هذا كنت حكي احنا مجبرينك تحكي على كيف جايبين حكي اقول له ما قلنا لك. وقت على المضض يوم صار اليوم اعطيك اياها. يوم صار اليوم الظهر يوم الظهر كلمت العساكر، واحد من العساكر اللي عندي، قلت تراهم في موعد اخذ الليلي وين حصل فكوني من ودي اطلع. انت تحب القعده صرت، خليك معي، تحب الركاده. قلت فكوني من ودي اطلع. وكررت الكلام عليهم ثاني بعد المغرب الليله. قلت طلع حتى يوم جاني واحد يكلمني في الموضوع، قلت والله حصلت فوق، قال لا ما الظاهر يبون لازم تطلع. وجيت وانا ما براغب. المهم جيتك والله زينه وسمعنا حكيك، وانا بس بقول لك مشكور انك الحمد لله جيت لمي. الله يعينك. بس تعال شيل الميكروفون يا ابو الشباب، خلصنا الحوار مع الشيخ وليد. هات اشيله لك انا، قالوا انا كذا مضبوط. ها تعال شيل، استر ما واجهت. بمان الله. الحوار مع وليد السناني انتهى، وهو عرض كما سجل، إلا الملاحظات اللي قلت لكم تتنافى مع العرف التلفزيوني. في أمان الله.